هو انت تعرف ان ابل قررت انها تقدم تليفون بيقدم قيمه مقابل سعر بجد، مش تليفون مستعمل، لا، تليفون جديد من ابل، فئه الايفون 17، وبالتحديد هو الايفون 17 فعلا. ابل قررت انها تتنازل عن كل حاجه السنه دي في مقابل انها تقدم لك ايفون ما فيهوش غلطه، وكمان من غير تنازلات. ودي حاجه جديده على ابل، ازاي انها تعمل ابجريد رهيب كده ما بين جيل وجيل بالمنظر ده. من اول حجم الشاشه اللي كبر وبقى 6.3 بوصه بعد ما كان 6.1 بوصه في الجيل القديم. اختلاف بسيط، بس ال 2 من 10 بوصه دول في ايدك حجمهم بيفرق. ده غير كمان السنسور اللي اتغير 180 درجه، واستخدموا السنسور الجديد اللي موجود في تليفونات الايفون 17، وما تنزلوش عن تجربه التصوير الجديده اللي بتقدمها ابل في الايفون 17. مع المعالج الجديد من ابل هتاخد التجربه المثاليه اللي ما فيهاش غلطه من ناحيه الاداء. بس بقى نركن كل ده على جنب ونمسك الميزه الاساسيه في التليفون اللي بيخليه قيمه مقابل سعر بجد. ايه اللي حصل؟ ابل قررت انها تخلي التليفون ده 120 هرتز. يعني ايه يا حازم الكلام ده؟ بمنتهى البساطه ال 120 هرتز ان التليفون هياخد نفس سرعه الانيميشن بتاعه الايفون 17 برو وال 17 برو ماكس. يعني الحاجز اللي ما بين فئه البرو والبرو ماكس والايفونات العاديه اتشال، وده في مصلحتنا لان انت تاخد ايفون جديد سعره كويس وفي نفس الوقت بيديك تجربه شبه متكامله كايفون، وانت كمستخدم مش هتعوز اكتر من كده. وبس كده. لو عجبك الفيديو ما تنساش تقول لنا رايك في الكومنتات، ولو في تليفون عايزنا نتكلم عنه يا ريت تكتب لنا تحت، وما تنساش تعمل لنا لايك وسبسكرايب. كان معاكم حازم تك فيو، سلام.